صوتك زي العاهرة يا عاهر. ولك shut the fuck up لما كل اللي بحبوك يصيروا يكرهوك. خلصت؟ اوف شو شكلك خرائي. تمام، ليش بتصيح على المايك وشاد على حالك man؟ هذا ال beef رح يصير مرة واحدة man. شوف شو شكلك لوطي، ليش بتجعر على ال mic man؟ شيرة بعتت لي IG، حكت لي سلامة دسني، قلت لها هاد منيك طنشي، شو بدك بواحد مسكين بده يلمع ب diss معلمين، عم يلعب بساحة قديم، رابرجي وقرفان الكودين، زعرنجي ومعروف دواوين. طب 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 ركز ايش بحكي لك، رح تقلب عيدك اليمين. بجدادي يلي قال لي عن اختك هديل، وسبارتا يلي قال لي عن امك وفاء، فكيف بتقعد معهم وبترتاح؟ منيك زيك لا ما بكسر اي بسكوتة او جناح، بسيارتي بسوق ومعيش المفتاح، بكبس كبسة بطير بدون مفتاح، وانا ماشي معاي المصاري في ال bag، ومعاي الرشاش ومعاي ال stash. قوة كل براتي رح تنيمك على الفراش، جوا trash قطعة هاش، كل حفلاتك ببلاش، اوعى تقولي بعانقهاش، كل جماعتك رخاص، ليش بتهتوا على الخاص؟ ما انتو كبيركم بس كاس، ما بتعرفش كاس، طيب ليش بتدس بكاس؟ بدك تلمع ممتاز، لكن صقر استاذ، بتجيب سيرته بتنهان، بتغليها من هان. صقر العرب كبير عمان و TFT بكل مكان، كل مكان كل مكان عندي ناس تسمع لي man، كل مكان كل مكان في 100 واحد fan، سلامة وحارته كاملة بشلفوا مني كل مكان، لو تجمع نص براتي صدق تغرق ببركان. صحيح صاحبتي سودا بس بتفلق يا man، صقر العرب الباشا زبي 9 انش كمان، عطيني وحدة بيضة بكسر حوضها يا man. طيب زبي اكبر منك انت، قل لي ليش غيران؟ راح تضلك غيران وبتضلك طفران، رابر فاشل غلبان، رابر راسب تعبان، بتنتكب عمان، طيزك فاتحة كمان، ولو بتسدش حلقك بسكره بكمام. لاقيني في الأردن بمرج الحمام، نازلني روسية تايكواندو كمان، مش بتحكي انك ماخذ dan من شوارع عمان، صقر العرب 9 دان وماخذ تاني بكل شوارع عمان. طقعتان فقعزان open day في الوان، ليش بتحكي عن سلام؟ سد حلقك ما تتكلم، اسمع مني وتعلم، جبتك يوم المهرجان، ما راح تجمعنا الافلام، ما عنا نفس الاحلام، صدق بقتلك يا man، صدق بحشرك يا man، والله حرام اقول لك man، ما بتقعدش بين زلام، قدم قهوة لنسوان، ما في flow fuck plan، شكلك لوطي او تران كبيرك بطل بربيكان. في سي دي دي في دي ال سي دي ال اس دي اوتومان او سي بي بلان بي حبوب اي اي دي دي اتش دي تريبل اتش تريبل دي دبل سيز اوفر سيز دبل ديز، شو هالطيس؟ سينابون هارديز MCs تلاميذ فيربيز باربيز فيلي من تشارليز، بخاوي عحارتك رئيس، انا بحارتي بجيلك عحارتك بجيب لك عصابتي. سمعت ابوك توفى بالله وين راحت جثته؟ مش انت اللي ورثته؟ ما انت اللي فلسته، بشرمطك فلسته، خرفتك فلسته، بدعيله بقبره وبكفنك عجنبه. محكمة محكمة راح اقلبها ملحمة، سلامة قاعد يعيط بالله بس جيبوا له محرمة، وقت الجد في مفرمة، بغسل شرفه مشحمة، كل براتي مقدمة، هدية الك مقدمة، احلامك مش مكملة من بعد ال diss مهدمة، بالشارع ما في محكمة، في شفرة بتيجي مأمنة، بوجهك تيجي معلمة، بالحفلة بقلب دندلة، سلام المنيك وين عليه؟ بطخ بطخ بجيبه عليه، كلبشات على ايديه، بطخ اطلاق على رجليه، بطخ اطلاق بين عينيه، بقلب المعاه عليه، بعلقه من راسه ودانيه. انا صقر العرب مش دريك، انا رابر اصلي لا مش fake، انا مش امينيم ولا دكتور دريك. اسمع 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 شو بقول لك الصقر، مش تقول لي قال الشافعي، لو كان الشافعي عايش كان قال لك كس امك يا سلامه. STIGI بتوجيهي، راح تضلك ترسب لو تعيد ب100 توجيهي، راح تضلك فاشل لو يعطوك جنسية تركي، صقر العرب الفايز ياكل beef ما بياكل تركي، بطلع انا وامك date وبرقص معها dirty، اوعك تحكي اسمي اوعى تجيب سيرة عيلتي، عامل حالك ازعر من بعيد بتصور بيتي، لو اني مش بكالي صدق مش راح تقرب حارتي، كل ما يرنوا عليك عصابتي تصير تقول مش فاضي، سايق فيها محكمة طب صقر العرب القاضي، من بعد شفت الشهرة اوعك طبعا تنسى الماضي، مو محتاج سلاحي صدق والله لساني ماضي، سلامي عليك بشخ زي اشكالك ما انا بطخ، طلقه بصدرك طلقه براسك طلقه بتيجي جوا المخ، اوعك تلعب مع ال boss بهاي اللعبه ما في كص غيرك انت قاعد يمص، بالله تطلع من النص، ريحتك فاحت زي الفص، انا رابر اصلي زي ريك روس، ا diss اشكالك صدق طز، لكن سويتها يا خز، لكن سويتها يا مز، انزل معي روسية طج، صدق راسك غير رج، كل شباب الحاره تفج، بس نرن طيب رد، عامل فيها زلمه hood كتير دونجي طيب جد، بنزل منك دم فلوت، سايق فيها جيم ودب، شكلك زي الماكل زب، بتضل تغني عن الحب وماخذ ال beef ات لعب، اكبر منيك تحت العب، اكبر هامل قرا كتب، ابن الماما في الحضن وعلى IG جيمس بوند، ابن الماما في الحضن وفي الشوارع شو حزن، اوعك تلعب مع الصقر بحرق راسك زي فرن.